نشكر هي الاولى سيدنا الله يشافيهن ولا، ونشكر الاسرة العلوية، ونشكر السيد العامل راهو راجل وطيب، ونشكر مولي كاتب عام جانا هو الاول، وجانا العامل مولي عام وتخطى على الرواقات واحد واحد وعطاهم الخاطر، وقال انه له الحمد لله يوقف معانا والله ينصر سيدنا اللي جابوا لنا هو، واحنا والله الا نبغوه عزيز علينا وفرحنا به والله. الا تبارك الله معرضنا ان شاء الله رايع وفال وكل شيء الحمد لله زين، وكل شيء الحمد لله ما ان شاء الله تعاونيات كل شيء موجده مسائلها. حنا متواجدين الان امام تعاونية الفرينينيا، وهي منتوجات ديال الزرابيل والمنتوجات ديال الصناعة التقليدية. الاخت ميناتو ابو درار. ميناتو ابو درار. بودرار، عطينا واحد النبذه على هذا الشيء اللي تتصنعي لينا. هذا الشعر. وحده. ها هو ديال المعز، هذا دراك نقبضو دوك المطارق نخبطوه ليه نشعشعوه ونقبضو نغرشلوه. نعودو نغسلوه. ونعودو نبرموه. بحال داك الشكل اللي هي. ايه، نعودو نبرموه ونعودو نمحطوه، هو 3 ايام ممحوط، نعودو نكبوه. oui، بلاتي نجيب واحد. هذا دراك منين نخبطو الشعر. منين نخبطو الشعر ليه نغرشلوه. نغرشلوه. تيرجع رطب. إيه، هاك يرجع رطب ونعودو نغزلوه ياك، ونعودو نبرموه، منين نبرموه نعودو نمحطوه بين اللوتاد ياك. هو 3 ايام وحنا ندورو داك العود باش يزير هو فهمت؟ في الاخير تنحصلوا. هكاك باش ونعودو مولي نكبوه هاك راهي، نعودو نكبوه هاك، اللي نكبوه نعودو نسدو الفليج، الفليج راعي مسد. هو هذا. ها هو هذا الفليج. ناخذ واحد النبذه هكا تيولي في الاخير. هذا سميتو الفليج. الفليج هي نعدلو منه الخيمة. هذا طرف ديال الخيم، الشعر. هذاك ديال الفليج ديال الخيمة. ديال راعي الناس ديال مازال ما الصحراء. مازال ما كمل حق نعدلو منه. باش يمتاز هذا الفليج هذا يعني تيكون سخون في البرد. ما يدوز لا برد لا سحاب. ما يدوز حتى شي. شفت منين تجي السحاب الخيمة تعود بحال الميكه، ما تقطع عليك دول الماء. سبحان الله. ما تقطر في السحاب. ونفس الشيء عاوتاني بالنسبة لهاد الحصاير. الحصار، الحصار باش نطبخ نحصدو السمار. يعني وين مذكور هي واحد المنطقة؟ حدا ديال المزون. ذاتي المزون. حدا ديال المزون. من الاحواز ديال مدينة طرطان. ايه والله، والمويلح نحصدو السمار ونجيبوه. باش تمتاز ديك المنطقة كاين واحد الواد تقريبا. ايه، واد فيه الماء. واد فيه الماء، انتم تستغلوا ذاك الواد. هاك الواد فيه الماء وفيه هذا السمار، ونجيبو هاد الكبه ديال الوطره. نعودو نسدوها في العودة، نعدلو لها نسدوها ونعودو نبداو الحصيرة من بحالها، تبدا الصبه درك من هاد الزر ونقتلوها هون، ونجيبو الصبه مالي ونقتلوها وصاي. يعني هذا لين الفليج تكمل. هذا السطح ديال الخيمه، الغطاء ديال وهذا الخيمة. الفراش. وهذا هو الفراش. هذا هو الفراش وهذا هو الكسكاس فاش نديرو الكسكس، هذا هما اللي نعدلوه الكسكاس اللي نديرو فيه الكسكس. هذا تيطيب فيه الكسكس. حق بعد يجي ما والله. تيدي منه لا ماء لا عافية. لا، وما اللي الكسكس منين تعود ليه تكبو انك لا يطرشو ما يغرى فيه والو، سبحان الله. سبحان الله. راه طبيعي وزين. مسائل طبيعية bio. طبيعية الاثمنه وزين. ديال هذا شحال؟ 2400. 2400. الناس اللي بغات تتقدى مسائل ديال يعني ما ماشي بحال الحديد ولا ماشي بحال ولا دوك خير. المواد هذا من الاخرى. الحديد، هذا طبيعي. هذا طبيعي، تيدار في كسكسو وتيتفور وتديرو بحال الكسكس وتتفور به وتيجي كسكس طبيعي. هذا المحقن منين نعودو نديرو اللبن في الشكوى. Oui. ديرو هذا قلت عنه راه ما يقطر دول اللبن. هذا ما تيقطرش. ما يقطر، انك قبض ذاك الرايب وفرغته في الشكوى ليه تمخضو. هذا راه ما يقطر دول اللبن. وتيتخوى في وسط وتخوى وسط البيدو. وسط الشكوى. وسط الشكوى. تجيب المروب وتم تفرغ فيه، تبارك الله هذا راه درك ما يخرج والو من اللبن. هذا المحقن. هذا المحقن شحال الثمن ديالو؟ هذا ب1000 ريال. هذا محقن bio ب1000 ريال، ما ماشي معدني، ماشي هذه ماشي ديال الطين ولكن ديال الدو ديال ديال السمار. ديال السمار. ديال السمار والطبيعي، وهذا باش كبرت الناس، وهذا الحمد لله بغينا مولي الشباب ما ينسى هذه الحرفة. يحافظوا على التراث. يحافظوا عليها، وداك الشيء فاش كانوا فاش خدامين اهلهم. حتى هما دائما يتم يخدموا فيه. عندنا مناطق ما شاء الله السياحيه، وعلاش تجينا الناس من بعيد وتجينا من هاك ومن هاك؟ علاش الشباب اولادنا حنا ما يعودوا يستغلوه. الاسماء ديال المناطق اللي كاينه تبارك الله. كاين وين مذكور ما شاء الله، وكاين المويلح، وكاينه تيلمزو. باش تتمتاز هذه المناطق؟ وما ان شاء الله الماء، شوف راه الماء ماشي على الارض. كاين المويلح، كيف تيلمزون الواد الحمد لله الماء ماشي، كيف وين مذكور المسيد مولي ما ان شاء الله. وبغينا الشباب، حنا الشبابنا هون بغيناه يستفاد من هذا الشيء. عبر الرحلات الاستكشافيه. بالرحلات تبارك الله وكل شيء يعطوه فرصه. كاين مسائل تماك اللي يقدر بنادم يقضي النهار ديالو، يدوز النهار ديالو ووليداتو في امان. وتبارك الله فهم، والله الخير موجود، والدار اللي جيتها بابها مفتوح لك، فهمت؟ ويمرحبوا بيك وتوكل وتشرب الحمد لله بعض معزز مكرم. الاعمال اللي حضرتي لها انت تما في التلفزيون السينمائيه؟ حضرت انا، جاوني افلام فيلم والله، وجاونا والله لا فوتوا عندنا 14 يوم. هذاك غابو جابر وداير الفيلم عندنا، داير الفيلم عندنا وكمل النص ديالو بين المسيد وتلمزون. جا مولي فيلم عقب داك، دوزو مولي فين مذكور داك اللي فيه. شنو الاستفادة انتم من هذه الافلام؟ لا لا، الحمد لله، والله الا يعطونا والله، كان اللي يعطيك 100، كان اللي يعطيك 40. واحد يعود ضال عندك لا نهار وطيبي له الخبز في الحفرة وطيبوا له في الفران، ياك الفران؟ عرفت الفران, الفران. والحفره وتكسكس لهم وكل شيء نهار واحد، والله لا. تبارك 40. الله على الأمور هذه. 40 والله. نشوفوا واحد الاله اخرى ديال الدقيق. هي هذيك الرحى. الرحى، أيوة. هذيك راه كانت عايشه من هاد التركب بكري، شفت هذا الرحى؟ راهو كان شي ما داز من هذا الرحى راهو ما ياكلوا العيال، والفراشه لا هي الحصيرة وغطى العائلة كاملة الا قطيفة. بالنسبة لهذا؟ هذه قال له المجر ديال الكيسان، هذا منين تعود راحل باش الكيسان ما ينكسروا. كان المسائل راعي. ديما ترحال عند الناس. هكاك الناس من ترحل في الصحراء. غادي تيحافظوا على الكيسان. يحافظ على الكيسان، ديرهم وتسد عليهم. كانت احسن حاجة هي اتاي. كان احسن حاجة هو تاي، واليوم هو تاي. هو اتاي. علاش معروفة الاقاليم الصحراوية باتاي؟ الدرك الصحراويين عندهم لا الى تاي بحال الحمد لله الى كان شرب هو تاي. يعني من المسائل ديال الضيافة هي أتاي. ترحب بالضيف هو اتاي. والله باش يمرحبوا هاد الصحراء مرحبوا سهلة، هو تاي واللبن. اتاي ولا اتاي واللبن. من عقد داك هما اللي يذبحوا له يتهلاو فيه، غير بعد اتاي الحمد لله هو الاول ومرحبا وسهلة، فهمت والله. كلمة اخيرة تتوجهها للناس المسؤولين اللي شرفوا على هذا المعرض. وباغي نديروا l'ONSSA، فهمت؟ عندي انا الحمد لله هما اللي باغي راهي ندير لكم وريقاتكم. قال لنا ليه نعدل لكم l'ONSSA، قال لي نوقف معاكم توقفوا على كرعيكم، وهذا العام الله يطول عمره والله يجازيه، ومرحبا بكم. وعطونا وانتم التغريته. والسهله وهلا. شكرا، تبارك الله عليكم. يلا.